بالنسبه للحامض المصيره لاله سكينه، انا تنعطيك دابا داكشي اللي تنجرب انا اللي يعني تينجح ليا 100%. مرحبا. دونك بالنسبه للحامض المصير تناخذ الحامض البلدي دابا تبارك الله ربي تينجد وقيتو. ايه تنجيبو تنغسلو، تنغسلو مزيان، تنديرلو نحاول نديرلو ديك الشبيكه، ديك الشيته راه كاينين دابا الشيته تيتباعو ديال الكوزينه. ايه يعني معروفين. تنغسلو مزيان لا تكون فيه شي تراب ولا شي حاجه ولا دونك تنغسلو، ومن بعد تنشد الماء طايب تنديرو حتى هو ما تنديروش في البلاستيك حتى هو تنديرو في شي حاجه دزاج، نقدر ندير جوج حوايج ثلاثه جوج دلايس كبار دوك لي بول كبار ما عنديش مشكل، يعني ما نقتصرش على واحد الحاجه ونقول صغيره ونحبس. دونك تنكب عليه الماء طايب. الماء طايب يعني تنقولوا حنا طالق السبوله. ايه وتنخليه ليله كامله. النهار الاخر تنصفيه من ديك الميه. وتنحاول نسحب شي زويف من يدين هكا وتنقبض تنفلح تنقبض الحامضه تنفلحها من هاد الجهه وتنقلبها ونفلحها من الجهه الاخرى. كنفلحوها على اربعه من الفوق ومن تحت. فوالا على اربعه فوالا الله يعطيك الصحه. وتقدري ديرها غير على جوج ماشي مشكل، يعني من هنا ولهنا هي على اربعه تتجي احسن. وتنبداو تنعمروا بالملح. أيه. وتنديروا في القراعي الزاج، انا تنستعمل الزاج بزاف لالا سكينه. صحي. فوالا صحي. تنديروا في القراعي الزاج وتنبدا نخلي ديك القرعه تتبان لي عمرات نخليها واحد النهار، نهار الاخر تنجي تنعاود تنبدا ندق فيها. فهمتيني؟ تنحاول ندق فيها الماكسيموم وتنغطي ديك تندير البلاستيك وما تندير لا ما لا حتى شي حاجه. اييه غير الميه راه تيطلق واحد العسيله ما نعاودش لك لالا سكينه، راني صورته لك ذاك المره الاولى في الواتساب وشفتي القريعه وتيولي وتتخليه تنخلي تقريبا واحد 6 شهور ولا 5 شهور. انا دابا باقي عندي الحامض ديال عامين. يعني دائما انا عندي تيكون عندي الحامض راه قديم. وعرفتي ديك الحامض والسمن باش ما قدام باش ما تيزيان. باش ما قدام يعني ماشي تندير هذا العام ونقول غناكلو العام الجاي الله الله يرزق الصحه والسلامه، تنخليه عامين ولا سميتو. دونك راه دابا والله قسم دابا باقي عندي وتيولي عرفتي تتبدل لي لاكولوغ ديالو تيولي بحال لون العسل. وحتى ديك العسيه وتندير فيه زيت العود بعدا لاله سكينه تنعمر عليه من الفوق بزيت العود تقريبا واحد نص كويس باش هذيك هذيك لاسيغفاس الفوقانيه ما تتخسر ما حتى حاجه، ديما تتبقى فوق من هذيك زيتات العود ما تيضربوا لا برد لا حتى شي حاجه. كتوليش ديك يعني الغموله ولا فوالا ما تتمسوش تتكسر حتى حاجه. اييه